هلو، ازيكم؟ زي ما وعدتكم ده بارت 2 من طلوع الجراج. تعالوا نشوف هي هتعمل معانا ايه. ده هيحصل دلوقتي. بصوا، معركة السنين. استر يا رب. هتفرك فرقة فان ديزل ملهاش حل، اقسم بالله. ده انتوا دلوقتي هتشوفوا بنفسكم كل حاجة. اي نعم، هي عطلت في الوقت الحالي تمام، وفضلت واقفة وترددت كتير ومبقتش عارفة تكسر عشان العمود اللي انتوا شايفينه ده. وفي نفس الوقت اللي وترها اكتر اخوها كان واقف لها الناحية التانية، فهو بيكلمها وانا بكلمها من فوق وهي بتعمل عكس الكلام اصلا. فصباح الدنيا الغلط في غلط اصلا. الصراحه كتر خيرها، يعني هي كانت متوتره فوق المعتاد، فاللي هو الدنيا كانت عكس ما انا كنت متوقعه. انا ما كنتش عايزه اخوها يبقى واقف او اي حد يبقى واقف عشان تعرف تاخد القرار بنفسها من غير توتر، بس للاسف دي كانت النتيجه. بس انا اصريت وحبيت اشارككم الموقف عشان ما تتحطوش في الموقف ده زيها كده. شايفين انتوا طبعا كميه التوتر، ما تخلوش اي حد من عيلتكم او اي حد تعرفوه او حتى السايس بتاع الجراج يقول لك يمين شمال. اتعامل باللي انت تعرفه، تفرق كتير جدا. زي ما انتوا شايفين هي واقفه مرتبكه اهي، كلمه منه وكلمه مني، وهي اساسا بتعمل عكس اللي احنا بنقوله. الصراحه يعني انا مش بلومها، ان الموقف اللي هي كانت فيه ده كان هيبقى رد فعلها الطبيعي. فاتمنى ان انتوا ما تعملوش كده على قد ما تقدروا. طبعا هي هنا نرفزتني لدرجه ان خلتني ازعق من فوق. نرفزتني لان انا كذا مره اقول لها ما تسمعيش اي حد بيتكلم حولك، مفيش فايده. برضو لقيتها سمعت، بس انا عارفه ان ده ضغط ليها. بس الحمد لله الحمد لله، هي كانت هتعمل غلطه شنيعه، كانت هتفضل دايسه بنزين لحد النهايه، وكانت هتشيل اي حد واقف قدامها. بس الحمد لله ربنا كرم ورجعت لعقلها واستوعبتني في اخر لحظه من الكلام اللي انا كنت بقوله لها. اشتغلت حلو وطلعت بسلام زي ما كنت شايفه. بس هو فعلا المطلع صعب جدا. او ماي جاد، بجد التجربه دي بالنسبه لي مش اقوى حاجه ولا احسن حاجه، بس انا متوقعه لها السيشن اللي بعده طالعه اقوى من كده بسلام. انتظروني في فيديوهات جديده مع عملاء جديده مع اكشن جديد. انا هبه جابر وده سيشن درايفنج جير. يلا باي. تعالي عليا. بس اطلعي. بس اقفي. بس زي الفل.